سلام البنات، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم لولي كوكي. نتمنى ma vidéo تلقاكم كاملة مهنيين وبصحتكم، امين يا ربي. كيف حوالكم؟ راكم مع هذا البرد؟ واش راكم طيبوا؟ واش راكم ديروا؟ كيما تشوفوا هاد الايامات vraiment بزاف البرد. حنا عندنا في la région تاعنا il s'affiche 0 degré ولا 1 degré في la journée، بزاف بارد. Alors y a pas mieux قد الوصفات التقليدية والوصفات سخونين. Alors كيما شفتوا j'ai partagé معكم شوية من la journée. رحنا للحقل ولا للبحيره باش نحيو القرنينه ونطيبوها العشاء. تعاوننا نحيناها rapidement ونقيناها في الحقل parce que كان الجو كيما قلت لكم بزاف بارد، donc ولينا rapidement. ومن بعد كي ولينا بديت ندوزن في la cocotte ولا في la sauce اللي نطيبها لهذيك القرنينه، و ma belle-mère نقاتها كامل، غسلتها وقطعتها. هنا انا في la cocotte درت شوية تاع الزيت ودرت الطرف تاع اللحم ولا شوية تاع اللحم، درت عليه الغطاء وخليته يتقلى très bien. هنا درت شوية تاع بصل اللي كنت درته في le congélateur، جبدت شوية وحطيته في le hachoir، نخليه هكا واحد une minute ولا 2 minutes ونبدا نرحيه في le hachoir. نرحيه ما يكون رقيق ما يكون خشين، يترحى facilement. وهنا ضفتو لهداك اللحم ونخليه ولا ندير عليه الغطاء ونخليه يتقلب très bien. كيما موالفه نقول لكم à chaque fois نجي نطيب معكم، نقول لكم باللي سر الماكلة البنينه في القليان تاعها، لازم نخليه يدي وقته في القليان à petit feu، ما لازمش نخليه يتحرق. وهنا زدت تاني قطعت شوية تاع بصل خضر، وهذا تاني نحيناه من الحقل. Comme درت البصل congelé donc j'ai préféré نزيد شوية باش يمد plus، يمد نكهة. ونخلط le tout ونخليه à petit feu، نغطي عليه ونخليه يعني حتى يذبل ويدي حقه في القليان. هنا ma belle-mère كيما شفتوا راهي تقطع في هذيك القرنينه، وهنا دايما يدي على ف la cocotte، مرة على مرة نفتح عليها ونحركها. هنا بعد كي تبان البصل bien تقلى، ما نخليهش حتى يتحرق، درت la tomate. هذه تاني la tomate جبدتها من le congélateur، قطعتها des petits morceaux ورحيتها في le hachoir. ومن بعد درت حبه تاع carotte قطعتها des demi-rondelles، وضفت شوية تاع عكري الحار باش يمد اللون. انا كيما تعرفوا ما نستعملش la tomate conservée. ودرت تاني مغرفه ما تكونش معمره تاع راس الحانوت، شوية تاع ملح مع شوية تاع فلفل كحل. هنا درت زيت الزيتون، ما نحبش نديرها من الاول، j'ai préféré نديرها هكا en dernier باش ما تحرقش. ومن بعد نحركها ونغطي عليها ونخليه تتقلى très bien حتى تتجمر. هنا entre-temps عندي شوية تاع les épinards ونحيت هذيك les feuilles وحدهم والعراف وحدهم. هذيك les feuilles نجمعهم نسحقهم في كاش recette ولا طبخه واحدة اخرى، اما هذيك العراف ونقيهم ونديرهم مع هذيك القرنينه. ونضيف تاني زوج حبات تاع بسباس، نقيهم très bien ونقطعهم des lamelles ونضيفهم للقرنينه. Voilà، أزول فلاون، مرحبا يسونا la chaîne لولي كوكين. سلام على فيديو نوك ندفيوك بصحة ولهنا وتسالم la routine ركني داجفن ساكي préparer داكود كنت نصبا داكود كنت سكسوس تغديو سبارتي déjà سويا زير اطاسي دينا نعاود ناخد la recette. Donc ساكي ميتوايم تصمضي حي ويشكي كيم يحويجا كي traditionnelles حاجة يحمانت السبوط لكن يتوايم تصب تمازيرت كوم دسميض نصب نماواني تيد نكسيتي rapidement نشرويت دينا ميت بلاصة خام ثاوني تمغارتي وسيردي توكتي زميت كينا ري غادي تمرميطني غادي غشطح الزيت قيغ شي بوكسو كود يفصي راني غاس طوماطيش تزورو دكيات تاع قارن زكواغن قارن يخيضن شوية الميح. شوية في فيركيان اثنرغ غومون ثنجغ قيون très très bien toujours. كيني كنت قارا يقو تزيدن دائما ذي قليان الناس وسكورا غاسدان شوية نزيت وزمور حمية غتسرغ خير يتنقالوت باش كنو يتسرح على ذي قوثني الشاط. Alors غتجغا petit feu ذي حكم ذي قيو très bien وتجغا ذي حرق ما يقيا بيا كني ثوايمث دي la vidéo ياكي تغديوثني entre-temps اريغ تتفور. ومن بعد اذ مرقغ la cocotte ينو ما تمرقغ toujours تمرقغ de côté باش كنوسلي غير الكوني القليان. هنايا البنات بعد ما تقلت تجمرت très bien هذيك la sauce جيت نمرقها ومن بعد نغطي عليها ونسناها ترفد الغليه. هذيك القرنينه حطيتها تفور. هنا درت تاني un paquet تاع Jumbo Mix، نحب الذوق تاعو، تقدروا يعني تستغناو عليه parce que كي تكون la viande يعني يجي بزاف بنين. وهنا درت تاني شوية تاع حميصه ومن بعد نغطي على la cocotte ونخليها تطيب بغرضها. هنا بعد ما فرت القرنينه نص طياب زدت ضفت هذيك les épinards مع البسباس ونغطي عليه ونستناها حتى تطيب. Entre-temps رحت نوجد في le couscous. هنا كنت يعني حبيت ن partager معكم كيفاش ندير الكسكس تاعي، يعني في 5 دقائق يجي طايب بالله الله وفارك على الحبة وطري. Mais بصح كنت مشغولة في التليفون donc حتى وين طاب le couscous باش فكرت بلي كنت نصور معاكم. Mais une autre fois ولا في la prochaine fois وين نطيب كسكس promis je partage معاكم ma façon اللي vraiment سهلة وما تديش بزاف الوقت. كما تعرفوني دائما نحب وصفات سهلين ونحب يعني des méthodes باش نكمل rapidement la cuisine parce que la cuisine هي يعني اللي تدي بزاف الوقت. هنايا البنات entre-temps هذيك القرنينه ولا les légumes اللي درناها راهم فارو وطابو. من بعد فتحت la cocotte، هذاك الحمص طاب، la viande طابت، كلش راه طايب 90%. Donc درت هذيك القرنينه وحكمت على la cocotte ولا درتها sur feu doux، غطيت عليها. هنا درت شوية تاع كزبر ولا حشيش مقطفه وخليتها تكمل تطيب على غرضها. Entre-temps يعني نوجد في الكسكس. لوغاتي حداينا كيني توايمت ذاك سقيني غي غاس la cocotte ايت بوا ثغديوثني غني غاس تيفيد سنك ودي فسباسني فورن. من بعد mais presque تبوا يبوا سقيني غار غاس ثغديوثني تكمي تبوا ديس راني غيزم غا شيطح الحشيش نشربت جيخت تسوك داكي. Voilà au final ميك بوا. هنا شوفوا بعد ما طاب الكسكس تاعنا جا فارك على الحبة وهذيك la sauce جات بزاف بنينه، وصفه هايلة مع هاد البرد. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ودوك لحقنا la fin تاع la vidéo وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر في روتين ولا وصفه جديدة ان شاء الله. نيح قدرت كاع la vidéo كنتي قيمة ذي لهنا نملي ذي الفيديو نظن ما يبغى ربي ان شاء الله.